Mesela işaret. Şüphesiz sen bileceksin ki cisim boşlukta kalınca ve doğasına da dışarıdan yabancı bir etki arız olmayınca onun belirli bir konumu ve şeklinin olması kaçınılmazdır. Tamam. Valla tamam tam manana giriyor. Ne zaman manana giriyor? Tercüme kelime ne giriyor? Tercüme kelime. شو بس تكرار لي فتري o halde Türk ne zaman Üstad bizim manam maksudum ne ve Türk ne zaman tercümacı fikir Rabbani o kadar. en son mesela o halde onun doğasında bunu gerektiren bir ilke bulunur ve goya mesela levrat bir şey ya mesela feizen fi tibai mebde'u isticabi zalike haeva o halde onun doğasında bunu gerektiren bir ilke mebde ilke ya bulunur ve yine yalının yani mücerred yalının doğasının gerektirdiği tek bir mekanı vardır. Birleşiğin ise evi yalın bu sefer. İşte mürekkep. Birleşiğin ise onda baskın olanın gerektirdiği. Yani mesela kijan perçevi per gram be gerektirdiği ya mutlak olarak ya da onun mekanına göre ya da karışıklık çekimlere eşit olduğu için içinde varlığının rast geldiği şeye göre bir mekanı bulunur. Yani eviyat burada ezulem evacı efendim hem mücerred hem mürekkep evi mekanı van cevabı eviyat yine işimaravi tespit ki. Ma çıtaki hendik mazulem. Dolayısıyla her cismin tek bir mekanı vardır. Yalanın gerektirdiği şeklinde döngüsel olması zorunludur. Aksi takdirde onun yapısı, heyeti tek bir madde itilaf ederdi. Lebama kadiyor. İbare metni bu yazına. Valla ki en müthiş şey faham nekir. Tamam تشكينا ben. Ya خدام kayıt. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي النعمة ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. الفصل السادس فصل الشاء إشارة هذه إشارة خبر متركم إن محققة لا محقق تعلم محقق تدزاني كي تدزاني أن محقق الجسم إذا خلي وطباعه جسم وقتك تك بطبيعته خرى مروي بهله يعني أنت غير تنبه yani mesela mürekkep dişteki baskı lebke falan tınebe yani kendi doğasına يعني معنى أن الجسم إذا خلي وطباعه معنى شيء يعني ولم يعرض له من خارج تأثير غريب. Tamam. جدر وذاك تأثير كي yabancı ile tenebe. Tamam. وقافي أن الجسم إذا خلي لم يكن له بد وجسم فراقة من موضع معين وشكل معين موضع معين شكل معين ayrılmış mümkün yani إلى موضعك إلا أو شيء معين وشكلك معين جرابة بله موضعك معين هبه وشكلك معين بله فإذا بشتكوا الجسم
أبا بالتناخو يعني بالطبعي بيلا أو موضعي وشكلي وهبا، فإذا في طباعه طبيعته مدى مبدأ استجاب ذلك، مبدأ قبول كرنا موضعي معين شكل معين. يعني إلكاء أم بيجن قاعدة وقرالك كوفيد تشتلقوا قبول دكا طبيعته وده هي استجابة وإجابة وده يعني يقبول قبول دكا يعني من استجاب استجيبوا لله وللرسول ديوريا تمام آتكم أزولا أم إجهار خوري يريد تأباس أخواري كيف هيك تاشم والله من آخذ نكير يفسد أخذكم شماد كوخي والله نزواج والقام عقوة تشكي أبيكم تشكينا بتبخينا يريد ماله يريد إرادتك أبو علي سيناء بيان أن الجسم لا يخلو عن موضع وشكل طبيعيين. جسم يبدأ تشتان خالية بمكان أو شكل شكل كيف قالها بعيلة شكلي خشكة رشكة بشكة نخشكة كنا بعرف الشكل كيف قالها، وأن فيه يريد بيان أن الجسم ويريد بيان أن فيه الجسم دي طبيعة تقتضي ذلك، طبيعتك هي أو طبيعة دخوذة وتشبه موضعي كيوي وشكل كيوي معينة، وإنما خص البيان بهما موضعي معين وشكل معين باش تشيد النبو بان شما خاصية فناكر، لأن أحدهما هو موضع مختلف للإسلامي، موضوع الجسم رد الشكه يعني هلك الجسم أري جسمي دك الشكه مختلف للإسلامي، وثاني إيدو ديا كوتشيا إجا شكله لا تغلو إما عن التشابه أو عن الاختلاف. والثاني وهو الشكل أو شكل متشابه شكل بنزري هذا تمام يعني موضوع مختلف سيدان موضوع مختلف أما الشكل موضوع كاس ناكبة دلتا كاسي هكا جيبي أريانية أما الشكل بنزري هذا تمام بأبيا أوها الشكلي أبا تنري يكي نكاش ولا ضرباس بها هما عيني الشكل بنزتي أو هي عيني أبننا ما بنزري هبهن بنزري هب وسائر الأعراض المذكورة أعراض أين كيف متى وان أعراض يعني يمكن أن يثبت بمثل هذا البيان. إمكان بك إثبات أوان أعراض الجبدة بمثل في بيانك دجسمي دا أن بيانا شكله أو موضعك شو يعني؟ كان هون يبي أواي تثبيتك شو لأنها أعراض لا تخلو إما عن التشابه أو عن الاختلاف. يعني جسم غير بغاوي دونمو حالي كله بيدر ذبن يا وبنزري هبن يا وجهب جدابن جهب جهيبن. سلمني ما هو سائر الأعراض المذكورة يمكن أن يثبت بمثل هذا البيان شما سائر أعراض تجي أوجي وكيف شكله أو موضعية لأن أعراض لا تخلو إما عن التشابه أو عن الاختلاف. يا أعراض تجي بنزري هبن يا وجي اختلاف شباب جهاب الاختلاف بنزرن والموضع ده يكون مختلف لا أو أعراض الدن بيجا يعني أنا مع بعض الشكل موضعي مكرن إيه الدن
وسائر الأعراض المذكورة سيدا. تمام. وسائر الأعراض المذكورة يمكن أن يثبت بمثل هذا البيان سواء، لأنها لا تخلو إما عن التشابه وعن الاختلاف. فقال عندي مثلا بقول إن الجسم وأراد به قلت إن الجسم له يعني أن همزة دانية سر يجبنا يعرب محكية بخوين. يعني فقال إن الجسم قال أن الجسم أن الجسم سيدا. شو ما أنا؟ ألم أنك لتعلم أن الجسم. فقال جو إن أو قال إن فرقنا يعني لو مثلا تفهم يعرب محكية ويدري أن بخوين يدها باشا. تمام. دري بيا. oldu mu? أن الجسم وأراد به بالجسم البسيط والمركب جميعا. يعني هل ده بل بالتعريف هو بعصا هل القسم أن الجسم إذا خلي وطبعه أذيانك لم يكن له بد من موضع وشك، فإذا طبعه هو أذيات جسم بسيط بس مركب. تمام. إباكي جسمي بسيط ومركب عامد جري. ولم يقل كل جسم. نقول واعلم إنك لتعلم أن كل جسم وأن الجسم نقول أن كل جسم وتجسم يجي مطلق قرتن شم ركب شم ركب تجي بسيط ونقول كل وتجسم يجي هد يجي قرت يسمع نقول كل لأن محدد الجهات لا موضع له. تمدي فلك أعظم محدد الجهات فلك أعظم يا فلك أعظم تبي أن كل جسم له محدد فلك أعظم جي فلك أعظم جي أو جي جسمه جلاش يرجي موضوع وشكل هذا ما أقول موضوع فيكم مزاني شو معزونام أو جبر قد تمام جياد خدا دقيقة جي ويتنا أو جيرنا يحسابها جي جتنا اللهم أنا قلت كل جسم يجبو هناك هذا بري. تمام. ولم يقل كل جسم لأن محدد الجهات فلك عظمة لا موضع له. قلت كل جسم قال موضعي وجاب موضعي تني. فلك عظمة جيبي هبه جيبي هبه يرى جيكش غير جيبش آيري هبه. أبيات برد. موضعك الشيء بتاعه. ماله. قال موضعك الشيء بك أوجهه زي ماستر هذا. ليه؟ قلبك وسع كرسيه السماوات والأرض وسع عرشه هاتشتيا تنا يعني تشتكي ويا حطبك تجرح ما خليه. يعني أنا بقول موضعك أواهية أني نقول كل هنا. ماله. وقال سند دي شغوتيه. إذا خلي إنك لتعلم أن الجسم إذا خلي وطباعه. فكي الطباع قلتيه طبيعتنا قلتيه. إذا خلي وطباعه نقلته ولم يقل وطبيعته. تمام. شمدي طباع عامة طبيعات خاصة. يا فهم دكين؟ نعم. طباع عامة طبيعات خاصة. نعم. يعني ادوياج اشترى بيجم أبد بي كل هيبة يبلغ بها النوع كماله فعلية كان انفعالية طباع أعم من الطبيعة. ما لأن الشيء قد يكون عن الطبيعي ولا يكون طبعا. مثلا سيدا برنك أبيض بيكم her insan ikida insan olarak nesli heye peki pencin tabiat avaya güzel ama bakıyorsun Maleşte'nin bu imam bu babi imamı tutayı bu
او فاخين امام جامعه ملكشين انا هيجي كتبين وقتك كوري ملنا في سلوبي از وی ناز دکم لو كيجا ملشيري مزاری ویدی ها ها کرکی وی ده او که ده مالیه ده شغلی ناوی شاکر بو انا شش بيجي بو şimdi evlat tiba'a amana tabiat. خوش هم فهمتي؟ ها؟ مفهوم كده تمام. ولم يقل وطبيعته لأن الطبيعة على بعض الوجوه لا تتناول الفلكيات. تمام. تمرس الفلكيات الناي والطباع تتناولها تمرس الفلكيات. دقيقة سيدة. كلام جاز ظلام جبندك يا حاجي إبراهيم أمي نازنا ها؟ جبندك يا حاجي إبراهيم أمي نازنا كلام جاز كنت يا حاجي إبراهيم تمام كنت يا حاجي إبراهيم بمروي منه بله شيرين تبي إسحاق بله كلام جاز بله أبيات شو يا أبو؟ بله واشترط ألا يعرض له من خارج تأثير غريب. واشترط سيدة راجع بال مصنف يا بابكو والمصنف شرط كريه يعني في شرط كرني يعني çünkü işlerin felsefeciye da şart كرني. Tamam. Mesela felsefeciye diyecek. شرط ki ya مصنف şart kiriye ki en la ya'ruda lek diye مصنف şart ki medbekayı ki gayri مصنف bir şart ki kesiran yine. Halbuki şart ki tamamı felsefeci arayı. واشترط أن لا يعرض له من خارج تأثير غريب. قال تأثير غريب تنبه هنا طبيعي ولا مكانوي وشكلي. يعني خارجي معنى غريب جدا يعني جدر والله معنى. لأن التأثير الغريب ربما يقتضي للجسم موضعا وشكلا قسريا. موضعا أو شكلا قسريا. تأثير غريب قالك جرى بخوزال جسمرا مكانك ويا شكلك زور رمائي زور لي مثلا شكل قصيرك كتأثير الحرارة تأثير حرارة شيء بشواد بالجسم دحله تمر دحله قل له دحله والإناء المكعب في الماء مثلا جير مكعبة يعني دور قوشالينينا دوزة فكي كنت جيرتي كي ناوا آوي ويا آوي كي جير آوا مكعبة مكعبة آوي شوانا نا وقت كنت جيرتي كي أو يوصد بالشكل ويدسينا ماله سيدا تبي دون أخو تجا أفكر بدون مازوتي مكعبة يا شرقوشة أوجي مكعبة بكي أبازكي نابا مكعب نابا مكعب أبازكي مكعب أبال دورا ويجي نابا مكعب ماله أبازكي مثلا أبازكي مكعب مثلا يعني وقتك جرم زيادة بك تأثير جرم زيادة بك طبعا كتأثير الحرارة والإناء المكعب في الماء فإن أحدهما يصعده طبعا يجي حرارة شد ويبرجورده والثاني يكعبه هذا بدون ويا جيري آوية شركي آوية أو يجي كل وفرتك تمام وقال جنا مصنف ديجي قوتيه
لم يكن له بد من موضع معين وشكل معين. يعني راس وقبل المشبونة موضع معين شارنين إلا جرى موضعك وشكلك معين شو بجسمه هاني راح ليش جرى هذا؟ مالي لأن المطلق منهما مطلق الشكل والموضعي يقتضي الأمر المشترك بين الجميع. مالي وقال لم يكن له بد من موضع معين وشيء لأن المطلق منهما يقتضيه الأمر المشترك بين الجميع. أمر مشترك بين ثلاث شيء موضعك بلي شكلك بلي. يعني فكي دنابا تمام جسمادا عامة يعني شي جسم إلا قرد بيدور ميداب. وأما المعين بموضوع معين شكل معين فإنما تقتضيه الطبيعة الخاصة المطلوب إثباتها. معينتي أنجا تقتضيه معينيتي دخوازة الطبيعة الخاصة المطلوب إثباتها أو طبيعتي خاصة كم تطلب كني إثباتها أو يدخوازة طبيعتي خاصة بوي جسمية أو طبيعة موضعي معين شكلي معين دخوازة بوك بين أسكرين يا بي تفريقه كرنه جبدو بي خطاندنه. وفي بعض النسخ دبيكي بقول لم يكن له بد من موضع معين. لم يكن له نقطة موضع قطة من وضع معين. لم يكن له بد من موضع معين. لم يكن له وضع. لم يكن له بد من وضع معين. تمدي يكيدا موضع دي يكيدا وضع. مصدر يسمى اسم مفعول عيني. هي اسم مفعول. أو يعني معنى اسم مفعول معنى نكر. تمدي موضع اسم مفعول لنا اسم الزمان اسم مكانه. تمام. إذا قلت وضع معين وعلى تقديره كتقدير وضع معين به يكون الوضع ها هنا وضع بمعنى وضعك أمزاني الكلمة اللفظ وبيعب ووضعين وضع الهيئة العارضة للجسم بسبب نسبة بعض أجزائه إلى بعض الذي هو المقولة التي يعرض بسبب نسبة أجزاء الجسم إلى غير الجسم كما حمله الفاضل الشارع على ذلك. يعني أو إذا نكر موضع أو كر وضع إذا كر دورم كر شكل كر حالة وضع وضع التربية تقديري الوضع هنا هو الهيئة العارضة للجسم أو هيئتها كالجسم عارضات بنجية يعني أو هيئة عارضة بسبب نسبة بعض أجزائه إلى بعض يعني نسبتها هنك أجزاء ببال هنك الذي هو المقولة التي أو مقولات يعرض بسبب نسبة أجزاء الجسم إلى غير الجسم أو مقولات يعرض بسبب نسبة أجزاء الجسم ببال غير الجسم. إذا أو مقولة لبيدر أو حالة لبيدر ماله أو حالة لبيدر كما حمله الفاضل الشارح على ذلك. وش معناه وصى معناه كلمة لأنه مما يقتضي تأثير غريب من خارجه. أو إجا دخوزة جرى أو وضع جرى إجا جدر هذا تأثيرك هذا. تأثيرك غريب جدر هذا تأثيرك غريب دخوزة. وعلى هذا الوجه يكون الحكم كليا. بأن الجسم
يعني وقع بالجسم كل الجسمية. يعني فلك العظم جد برداية. طبعا. فلك العظم جد برداية. او موضع مكان جناي قسكرن او حال دورم كوجبر قسكرن او شاكي فلك العظم جيد كببري. كببري. كما لأن محدد الجهات أيضا وكي جهاتا له وضع. حال دورمك بشيء بله. موضعيتنا ما وضعوي هي. إلا أن الذكر الشكلي يغني عن ذكر الوضعي بحسب ترتيب الأجزاء. يعني كباسة الشكلي كريه كالشكل بالشكل ذاتي وضعه. بشتي كالشكل ودنا يحتاج بار ذكر وضعي وطنه. بشتي يحتاج بار ذكر وضعي وطنه دمك موضعنا وضعه. إلا أن ذكر الشيء يغني عن ذكر الوضعي بحسب ترتيب الأجزاء. هذا ألفاظ مترادفة وضع الشكل ألفاظ مترادفة بشتي الشكل لبي ذكر كريه أبيان نوضعه بلكي موضوع مال. شكل وقتك هو الشكل ده وضع هي إن إيجابي ذكر وضعي بكتنه. بشتي وضع هي ذكر وضعي بس هذا وحال دراني كذا دمكي معناه يبقى أف أبيان موضعنا وضعه. تمام. موضعنا يعني أو عبارة موضع ده صغلم. فإنه هي تعرض للجسم بعد الوضع. أو جد هيئتك عرض بالجسم لا تشتي وضعيته. بعد الوضع بذلك المعنى. إلى أن ذكر الشكل يغني عن ذكر الوضع بحسب ترتيب الأجزاء فإنه براء إغناء كذب بل فإنه هيئة تعرض للجسم بعد الوضع بذلك المعنى بذي المعنى وضعيته. أما الوضع بالمعنى الثالث وهو معنى الثالث هي كون الجسم بحيث يقبل الإشارة الحسية. وأنبيشن أنبذنا أن الجسم طبعه والإموال لابد له نوع من موضع من وضع يعني مراد وضعية بحيث يقبل الإشارة الحسية. يعني حالك برش عضايا دورمك مقولك البرش عضايا. وقت أنبوزا جي بجرين تمام فهو أمر تقتضيه الجسمية الحالة في الهيولة على ما تقدم. راسا. أو هيئتك تقتضيه نورا فهو أمرك تقتضيه بأمر دقوزاء الجسمية الحالة في الهيولة أو جسميتك الهيولة على ما تقدم وليس مما يتعلق بالطبائع المختلفة. سيدا فهو أمر تقتضيه الجسمية الحالة في الهيولة أو ده بدل الجسمية الجسمية نبذ الحالة صفته بجسميته. تمام. الجسمية الحالة في الهيولة أو جسمية قد هيولة إليه على ما تقدم ترى ما قد جسمية هيولة إليه. تمام. وليس مما يتعلق بالطبائع المختلفة ويختلق بمعنى الثالث وضع بمعنى الثالث به أو تشك وضعك أو طبيعته المختلفة بدقنا منينه. هذا جاء أو أمرك جسميتك وحالتك وحالة يعني واقعية هي ولادة أو تيتي قلتني. يعني بشكل ما كنت هنا أنا قلتني. معنى الثالث تبقدي. إذا وقت وصل لا وجه لحمل الوضع هنا على ذلك المعنى. سلفي معناك تحمل بك معناك جدرنا كبر. نعم. بس في هذا دي سامسون في دوام كتشي تقول. ثم قال فإذا في طباع الجسم مبدأ استجاب ذلك. فإذا في طباعه طبيعة الجسم ده مبدأ استجاب مبدأ قبول كرنا موضع معين وشكل معين.
إذا في طباع الجسم مبدأ استجاب ذلك براهية بلي إثبات وذلك لأن وجود العارض للشيء يدل على وجود سبب يقتضي ذلك العروض. نعم. أجاد تشتكي عارضك تشتكي سببه دلالة السر وجود السبب أو عروض دخوازة هذا. هاي تقول مثلا تشكيل مالب عارض ببه. نخوشين عارض ببه جرى سبب نخوشين تنبه. بله. طبعا كيف تبي مالب جرى سبب كيف تنبه؟ يعني سببك هي أو فايدة البيئة. ماله. لأن وجود الشيء يدل على وجود سبب يقتضي ذلك العروض وسبب يكون إما خارجا أو غير خارج. تمام. أو سبب عرض يبدأ تشكرني يا أو سبب خارجية يا شيء داخلية. وفي هذا الموضع لا يمكن أن يكون خارجا عنه. هذا بحث جسمي دانه. سبب نابا خارجي شبه. كما لأن فرضنا خلو الجسم عما يؤثر فيه خارجا عنه. ما تقدير جسمي أو تشتكو جسمي دا خارجي جسمي دا تلا تأثير بك ما أو جسم أو يانا. صادق أم تشتكو جسمي دا أو أبي كود ذكي جسمي دا بجسمي دا على قدرتك أم بعث صيدك. أم بعث خارجي بك خارج ناخره. أم بعث إيه هندر بك. من درب خدينا نكاش كتاب خارج. لأن وفي هذا الموضوع لا يمكن أن يكون خارجا لأن فرضنا خلو الجسم عما يؤثر فيه خارجا وبقي الجسم وحده غير منفك عن هذا العار. جسم ما يالنس أما نمنفكش بعرضه. يعني إلى تمكينك جسم عارضة لشيء من عارض شيء من يعني أو نورمال. فإذا السبب غير خارج. ما هو سبب خارجنا يعني بين سبب داخلي. ويقابل سبب خارجي نبأ بيجي بسبب داخلي يمكن وهو أن يكون إما أمر مشتركا فيه بين الأجسام. دورمك يكون تمام جسمات ميدانه. مثلا كسورة الجسمية. السورة الجسمية هذه جسمي داهية. أو أمورا مختلفة يختص كل واحد منها ببعض الأجسام. نقف سلام. نقف. عليكم السلام ورحمة الله. هاي هنا. رياضة بكريبة. السلام عليكم. تمام. سلام عليكم. أمانة خدا رياضة بكريبة. شام إمرأة. السلام. كلام كسيدان. ما هو وإما أن يكون مشتركا بين الأجسام كالصورة الجسمية أو أمورا مختلفة. سبب كنا خارجي سبب داخلية مشتركة بين تمام وضعين إجاء دقيقة يختص كل واحد منها ببعض الأجسام. أبي أول سيدان أبي أول كبنزري هبو أو الصورة بو أو الشكل بو إجاء أبي كل مختلف بنجي أوجي موضوعها. أو أنا أذكر أمور يعني مختلفة. تمام. هل حبكي خاصة به جسمانه. تمام. أو أمور مختلفة جسمك إذا تبني ميداني. تمام إيش ده أو مكانه موضوعه. مثلا صبر بك الشكل أمبيشن هنكي أمبيشن دوزن هنكي برشكلينا ما يأمبيشن هنكي بلي أوهان هنكي بلي أوهان يكي هواكينا. فأمور مختلفة يختص كل واحد منها ببعض الأجسام. والأول إيكو خاص به يقتضي أن يكون مشتركا. والمجوكي
أو أمور مختلفة يقتضي كل واحد منهما ببعض الأجسام والأول إيكو جزء أو يكه تمام. وإما أن يكون أمرا مشتركا بين الأجسام. تمام. الأول هذا يقتضي أن يشترك الجميع في اقتضاء الموضع المعين أو دخولك التمام جسما أن يشترك الجميع في اقتضاء الموضع المعين باقتضاء موضع معين تم مشترك يبدو. تمام موضع دخوصن دخوصنا موضع تم مشترك أما أو موضع مختلف جوائدين. موضع معين وليس كذلك. تب ثانية يعني تب جيو معينين. فإذا هي أمور مختلفة غير خارجة عن الجسم. ما دام أمر كنابة يجاوب بأمور مختلفة أما الجسم خارجنا. وهي أو أمور مختلفة طبائع الجسم. وسبب فإذا في طبائع الجسم شيء هو مبدأ استجاب ذلك الموضع المعين والشكل المعين. واختارك أوهابا طبيعة الجسم ده هي مبدأ كي قبل كنا موضع معين وشكل معين بالجسم ده دي هي. وإنما قال مبدأ استجاب ذلك ولم يقل مبدأ ذلك. ربط مبدأ ذلك. شما قلت مبدأ استجاب شما البدرجة ذكية. مبدأ وجوب ذلك. وجوب نبي سيدا مبدأ ذلك. سيدا ولم يقل مبدأ ذلك أو مبدأ وجوب ذلك. ولم يقل مبدأ استجاب وإنما قال مبدأ استجاب ذلك ولم يقل مبدأ ذلك باستجاب يا أو مبدأ وجوب ذلك شنو استجابة لا وجوب قلت أنا. ما هو أنا قلت لأن الحصول في الموضع المعين والتشكل بشكل المعين ربما يذيلوهما القصر ظلمة كما ذكرنا لكم مثلا آوي وأقربو آوي كما كعب أكيد حالات شبابة برجوتش إجبروي أو يعني لو قبول دكاء أما دبكو هنا ووجوب جرا جيف قط أيرمش نبه يعني demek ki da bu mebde isticabi kudbi kabul dike zorlama tüne kabul. Zorlamaya ve kuvveka zorlama içedir. Mesela. Şimdi mesela ki dibbeşim şuma zorlama yani halık her tişte mısakar kireç insandır. اگر تسخیر را خدا نبانا که لطبیعتی مثلا بهشتاندن لگوری طبیعتی جوی طبیعتی به ظلمای در نکده گره مرشتش faydalanmış nebe gere merştiş ki faydalanmış nebe ya خودی ve teshkiri çekili zorlamayı mesela şu tabiatı der keve merci faydalanmıştır. ربما يزيل مع القسو كما ذكرنا ولكن الجسم يكون بحيث يعود إلى ما يقتضي طبعه منهما عند ذوال القسو. جسم يكون جسم تشكيل بحيث يعود إلى ما يقتضي طباعه منها طباعي الشكل أوج موضعي طبيعتي تغوى وقت قصر رابع كذا طبيعته عند زوال أو لما رابع تصفت ثلاث شهر بالأصل خوي بريم ولو كان الطباع مبدأ لهما الطباع مبدأ الشكل ووضعي موضعي به الكي بشرة مبدأ لهما بطريق استجاب له الطلبة يعني أو مبدأ لهما أو لوجوبهما مبدأ وجوب أوان به لذال عند زوالهما وقتك تامي
لنك زوالا وان وقتك أو شكله إيه قصري وموضع إيه قصري وقتك تشيبو كأب استجابان نبا ووجوب ووجوب وياخذ مبدأ با وذال عند ذوالهما لأنك زوالهما أب مبدأ وأب وجوب رابع كلام رابع لكنه لما كان مبدأ للاستجابي أم وقتك مبدأ استجابه كان في جميع الأحوال مستوجبا لما هالأحوال هذا يعني وان أصلي أخو الشكل أخوي أصلي وموضوع أخوي أصلي قبولتك اگر دوسا مستجابی دا کبوتا مبدأ استجابه نخستاوه داره یا وجوبی تکراوه ده استجابه نگوتانا ویگاوه وقتا کو قصر رابو گره نکتا موضعی خو نکتا جی خو چمکی جار کی جه زائل بیه اجا جبوك أبي دوري مترا تشينا بكو أنا أو دوري مش خطي تنا يا مجيء فايدة لا مش دمن شمكي جبوك لو ما قلت استجابة أصابكم الله خير كثيرا ويانا ويا